السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أخوكم محمد حيدة عن قناة صوت المهاجرين في كندا. اليوم حنايا أمام المسجد الكبير كما كتشوفوا، مسجد ويفرلي بمدينة وينيبيغ، واللي كيحتضن فعاليات أمسية قرآنية بعنوان بالقرآن نحيا من تنظيم جمعية أطلس المغربية. وإن شاء الله غيكون معنا المقرئ سعد النعماني. بادرة من خلالها يطمح المنظمون إلى تحبيب دور القرآن في الحياة اليومية تاع المهاجرين بصفة عامة، وإلى تحبيب أيضا القرآن في قلوب أطفال المهاجرين. بقوا معنا، ما تمشيوش بعيد، غادي ندخلوا غادي نشوفوا أطوار المسجد الحرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معنا رئيس جمعية أطلس المغربية. كما تحدثت لكم، كانت واحد الأمسية قرآنية من تنظيم جمعية أطلس، وكان العنوان تاعها كما قلت لكم بالقرآن نحيا، من أجل تحبيب القرآن إلى قلوب أطفالنا وبالخصوص المهاجرين في مدينة وينيبيغ. السلام عليكم سي فؤاد. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وبارك الله فيك. اشنو هو المغزى من تنظيم مثل هذه التظاهرات، خصوصا وحنايا في حاجة ماسة إلى مثل هذه التظاهرات في مدينة وينيبيغ؟ أولا شكرا أخ محمد على هذا اللقاء. وفي الحقيقة أننا الجمعية المغربية احتفلت بجلسة قرآنية لنتدبر معاني القرآن الكريم، وكذلك نستمتع بتلاوة المقرئ الكبير والشيخ الجليل الشيخ سعد نعمان. وفي الحقيقة هذه جلسة هي جلسة روحانية ربانية نستفيد منها ويستفيد كذلك منها أبناءنا. وفي الحقيقة تمتعنا بهذه الجلسة الطيبة التي التقينا فيها مع إخوان من جنسيات مختلفة يجمعنا الحمد لله دين واحد لكي نكون أسرة واحدة، والحمد لله. بارك الله فيك أستاذ فؤاد على هذا التصريح، وشكرا لكم، والله يجعلها في ميزان الحسنات ديالك. شكرا أخي محمد، بارك الله فيك وشكرا. بارك الله. وأنظر بعيني للبيت العتيق متى أرى مكة وزمزم حقيق فعن حمل زادي ينانا في إذا بهذا تنتهي مراسم أمسية القرآنية. دمتم في رعاية الله. لا تنسوا الاشتراك، إعجاب ونشر هذا الفيديو مع الضغط على زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.